البولودروم أو حديقة الكرة الحديدية، عين البيلك، والعديد من الأماكن التي زرناها. تأسفنا للوضعية التي آلت إليها بسبب الإهمال واللامبالاة. السلطات المحلية والمواطنون مدعوون للتكاتف والتعاون من أجل تنمية وتطوير المساحات الخضراء التي تعد نعمة لا نجدها في كل البلديات. سنة 1991 وراهي تنشط إلى يومنا هذا. احنا النشاط نتاعنا تنقية الشواطئ، تنقية الأحياء المجاورة والحي تاع جمعية فردوس. ثاني في كل سنة نهاية سنة دراسية نديروا تكريم الطلبة والتلاميذ المتفوقين في مختلف الشهادات، وحنا نعاونوا البلدية كل 15 شهر نديروا هنايا حمله للاحياء تاعنا هنا اللي قدامنا، حتى نعاونوا البلديه، لان البلدية واش راح تقدر؟ بلديه فقيرة ما عندهاش، تسمى شحال راح تخدم الخدامين هذو؟ يعني قد ما يكونوا الخدامين قد ما رايحين ما يلحقوش. وعلى هذه احنا لازم نعاونوا شوية البلدية، ولا البلدية تعاوننا، الاناره العمومية تبعث لنا les tracteurs، تبعث لنا كل حاجه، تبعث اللي نقدروا نطلبوهم تبعث لنا، وهذا شيء ايجابي بالنسبة للبلديه اللي راهي تعاون في الشباب هذو. ودركا حنا نهضروا par exemple les décharges، كاين كون نضربوا في عين طاية نلقاو des décharges sauvages، بصح هادو شكون يديرهم؟ ماشي البلدية اللي يديرهم. هادو شكون يديرهم؟ يديروهم الشعب. الشعب كيفاش؟ واحد يجي يرمي طاف، يلقى sachet زوج ثلاثة ما نرفدوهمش، hop يولي يجي عاقب يرمي ويرمي وجات. وعلى هذه حنا les décharges sauvages، حنا الحل تاعنا في les décharges sauvages، les décharges sauvages اللي نلقاوهم هذوك نحو ونرومبلاسيهم par un espace vert، فهمتني؟ تما لازم نرومبلاسي par un espace vert ونوفروا، لازم نوفروا لهذو الناس اللي راهم يرميو برك، نوفروا لهم les poubelles، نوفروا لهم ونشوفوا un endroit spécial اللي يكونوا هما متفاهمين عليه باش يرموا النفايات تاعهم. تحسيس، عملية justement دركا هنايا هضرنا على عملية تحسيس باش نحسوا كاع المواطنين الاحياء، نبداوها من القرية من بوسقلول نروحوا حتى لونجير اللي هي ال cité سوناكوم. لازم نحسوا الاحياء هذويا باش يديروا جمعيات، لان ما نقدروش حنا نخدموا مع الشعب هذا كامل هكذاك برك، ارواح خدام ارواح، شغل فوضى. تسمى لازم تبقى الشواطئ، نقينا الشواطئ، ندو دراري bien sûr. وحنا هنا التحسيس وين يكون؟ هنا التحسيس لازم احنا مع البلدية ومع المؤسسات التربويه، هنا اللي لازم نحسوا les jeunes هذوك هما اللي نقوا الشواطئ، parce que دركا ما يخفالكش بقى لنا شهرين ولا تخلص المدة تاع الدراسة تاعهم. لازم ندخلوا les CEM، les lycées، ainsi de suite، لو كان نشرو لهم t-shirt كاسكيطه كاسكيطه ونهبطوا نقوا البحر. ال matériel كاين، البلدية توفر لنا ال matériel ونقوا الشواطئ تاعنا. كي نروحوا لها deux fois par mois يتنقى الشاطئ تاعنا، خاطر ما يخفاكش كاين الناس ثاني ترمي في الشواطئ النفايات تاعها. تلقى واحد عاقب الطوموبيل يرمي في كاش يرمي في fossé هكذا، تسمى شغل البلدية ما تولي عندنا الخدمة بزاف. وعلى هذه لازمنا عامل تحسيسي، ماشي غير بالهضره، حتى بالكتابه، حتى ب des affichages في كاع الاحياء، باش هاد الناس هادو يتوعاو ونولوا نخدموا خدمة نقية، وحنا رانا في الخدمه.